السلام عليكم البنات، السلام عليكم لا فامي، السلام عليكم لي زامي. ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وانتم تشوفوا هذا الفيديو. لي نوفو زابوني نقول لكم مرحبا بكم كامل كيما راكم في لاشين تاعي. اللي مازال ما ابوناش في لاشين نقول له ابوني في لاشين باش يلحقك كامل الجديد تاعي، وكل ما نحط فيديو تلحقك ان شاء الله. سينو اليوم جبت لكم اون فيديو شويه ديفيرونت تاع لي برودوي اللي نوتيليزيوهم في الدار. هاد لا فيديو سبيسيال للنساء، سبيسيال تاني العرايس الجدد اللي يدخلوا ديورهم. نقول لكم بالصحه والهنا كامل عليكم، باسكو انا جربتها كي كنت عروسه جديده. خرجت لا بروميير فوا باش نشري لي برودوي ما عرفتش واش نشري. كاين كلكو برودوي اللي كنا نوتيليزيوهم في دارنا، دونك كنت نعرفهم ديجا. مي كاين دي برودوي واحد اخرين حقيتهم ما عرفتش واش نشري. فهمتوا؟ تالمو لقيت بزاف لي برودوي وبزاف لي مارك وكاع وما عرفتش واش نشري. دونك وكاين دي برودوي تانيت معروفين باينين بصح غاليين تانيت، جو مبيرميتي با بالك باش نشريهم وكاع. دونك كنت نحوس على حتى موان شهر، كنت نحوس على ان برودوي يكون فريمون افيكاس بصح رخيص شويه وكاع. المهم على الاكسبيريونس قريب 4 ان شاء الله د مارياج. دونك كل شهر كل شهرين كل 3 شهور كل ما نروح نقضي وكذا نديكوفري دي برودوي جدد. سيت كلكو زاني ما عجبونيش، وسيت واحد اخرين تانيت اللي ما بدلتهمش كامل من نهار ديكوفريتهم. سينو الى عجبتكم لا فيديو، الى راكم انتريسي لهاد لا فيديو تبعوا معايا لا فيديو حتى الاخر باش ديكوفريو معايا هاد لي برودوي. الوغ نبدا لكم بهاد لو برودوي. انا يعني هذا ديكوفريتو ريسامون في الرحله تاعي كما تعرفوا يا غير كيما رحلت لدار جديده. دونك ديكوفريتو كي نقول لكم معجزه معجزه فريمون ماجيك. شوفوا انا واش مكتوب ماجيك، فريمون ماجيك، السحر لازم يكون عندكم في الكوزينه تاعكم. شوفوا واش كامل تقدروا ديروا به. تقدروا ديروا به تغسلوا به باغ اكزومبل اللحم تاعكم ولا الدجاج ولا الخضره ولا لونتروتيان تاع لا سال دو بان و تواليت حاشاكم. لا ماشين لافي يخي لا ماشين لافي شاك 15 جور شاك 20 جور هكاك نديروا لها ان لافاج وحده بلا ما نحطوا فيها حوايج. فهمتوني؟ دونك ديروا هكا، ديروا ان بوشون ولا تاع هذا، فرغوه في لا ماشين تاعكم وخليوها تدور شويه وحدها، يعني ملتي يوزاج. فوالا ها هو اللي حبت دير كابتور ولا تشريه انتوكا ماشي غالي. انا شوفوا لاسيديتي 9% باش تعرفوا برك كل بوين، وريحته هايله ماشي ريحه الخل نورمال، يعني ما قاصحه ما والو، ما يديكم ما يصرى لهم والو كي تيليزيوه. الوغ لو دوزيام برودوي اللي هو هذا كيما راكم تشوفوا، هذه راهي قريب تخلص لي. قبل ما تخلص لي عاودت شريت واحده اخرى. فوالا كي نقول لكم الي ماجيك ماجيك فريمون هايل. توتيليزيوه لا كوزينيير تاعكم ولا ليفي تاعكم ولا المهم اي حاجه. il dégraisse très très bien. C'est un dégraissant هدايا surtout la cuisinière. انا هذا beaucoup plus la cuisinière نوتيليزيه. هايل لا كوزينيير تاعكم تولي تشعل فريمون تشعل. سينو يا البنات لو تروازيام برودوي اللي هو هذا واسمه العملاق. شوفوا اللي حبت دير كابتور ولا باش تشريه، هذا هايل. هذا سانجل تقدري تشوفي عنده ملتي يوزاج ثاني تمام. هذا شوفي كي تغسلي باغ اكزومبل كي تسيقي اون فوا سيقتي درتي الرغوه الاولانيه جينيرالمون تتوسخ وكاع، كي تعاودي ديري الرغوه دوزيام ديريها بهذا تقعد لكم واحد الريحه تاع داركم كاع الله يبارك، تولي التم صح تشموا ريحه النقا. كي تغسلوا بهذا تشموا ريحه النقا. ما تيليزيو ني لافصول ني والو، ديريكتومون تيليزيو هذا. قلت لكم طرموا هكا كميه، هو جاي شغل انجل. شوفوا كيفاش تعامل شغل انجل. الريحه تاعو ريحه صنوبر. ها هي كاين يعني كاين دي مارك واحد اخرين ماشي غير هذه، مي هذه سي لا ميور. كاينه ثاني لا مارك نايا نورمالمون تلقاوها في الغوص تلقاوها، مي هذا سي لو ميور. كيما قلت لكم ديروا به رغوه كسوسوا لي طابي كي تغسلوا لي طابي كيما لي طابي دي فوا كي تروحي ديري باغ اكزومبل اومو نورمال اون بودر دي فوا يقعدوا لك هكاك شغل حبات ولا ما باليش ما تروحش الرغوه تاعو ما يتنقاش بيان. مي هذا واش نقول لكم روعه يدير واحد الرغوه يخلي واحد الريحه ما نحكي لكمش، روعه. ويديكم يقعدوا طريين ورطوبه. طب كاتريام برودوي اللي هو هذا غني عن التعريف، على بالي بلي كامل تعرفوه. انا نوتيليزي غير الابيض جامي ما بدلت. زعما نهار شريت لا بروميير فوا شريت هذا لو بلون عجبني بزاف، من هذاك النهار ما بدلتوش ما سييتش لعنا يعني لي سونتور الاخرين
ما على باليش كيفاش. مي هذا سونتر فلور بلانش، هذا روعه. شوفوا ضايع خلاصت لي. هذا من نهار ديكوفريتو عندي واحد العام بالك ابوبخي ولا ملي راني نوتيليزي فيه، جامي ما بدلته. تخلص قرعه نزيد قرعه واحده اخرى. انا هذا حاشاكم نوتيليزيه في الطواليت. هذا ما كان افون قبل ما نوتيليزي، قبل ما نشري هذا كنت كي نكمل السياق ولا نرمي هكا قطرات في الارض ونعاود حاشاكم. مي دوكا لا دوكا وليت في السياق نوتيليزي هذا، وفي الطواليت حاشاكم نوتيليزي هذا امير. عندي هذا تاني روعه. هذا تاني ماشي غير كيما ديكوبريتو، مي غير كيما اللي وليت نستعملو بزاف. ريسامون كي رحت للدار هذه جديده شريتو باش نقي به الارض، باش نقي به حاشاكم لي سانيتير وكاع. كنت عارفوا دار جديده تكون مسخه. بان واش نقول لكم، واحد النقا، واحد سورتو يوتيليزيتو حاشاكم في الطواليت وفي الصال دو بان في لابينوار وكاع، باسكو كانوا بزاف رواسب. ندير حاشاكم في الطواليت، ندير في لابينوار تاعي، نحكهم حكه خفيفه وندفق الماء يولوا يشعلوا الشعيل. ها هو هاد لامار، وريحته ماشي قاصحه. انا نشفالو نظاف تاع بكري تما اللي كنا نستعملو في دارنا كانت ريحته قاصحه بزاف، ديروه دار كاع تفوح. مي هذا لا هذا ريحته هايله، ومام زعما مام تمسوه بيديكم ولا ما يحرقكمش فريمون غراف. مي بيان سور حاضروا الاخرين اللي يوتيليزيهم. كاين هذا وكاين هذا سانونتي موستيك. البلاصه هذه اللي انا ساكنه فيها كنقول لكم كارثه بالناموس، كارثه فريمون او بوا وين ما نحلوش الباب. هذا فليتوكس نورمال، وشنو بريحه القارص. دونك كي ديروه هو سانونتي موستيك بصح ماشي فايح. فوالا يريح ريحه القارص. كي لياكو دايرين واسمو كي لياكو دايرين ان ديزودوريزون، فهمتوني. هذا طوب. هذايا كيما راكم تشوفوا نورمالمون ستوب واسمو ما باليش. نورمالمون لا مارك ستوب. نورمالمون ستا برودوي الجيريان يعني، ولا ما على بالي. نورمالمون ستا برودوي الجيريان. ان توكا ماشي غالي، وقيلا شريتو 15000 ولا ما شفيت مليح. مي نورمالمون واحد 15000 شريتو. كاين هذا ثاني غني عن التعريف. هذا عندي شحال وانا نوتيليزي فيه توجور ما نبدلش. نشري هذا تاع لافونت هايل. ستا برودوي الجيريان معروف يعني لوراج. ريحته هايله. سورتو هذه تاع لافونت هذه انا سيتها. انا نقول لكم عندي شحال قبل ما تخلص قرعه نزيد نشري قرعه واحده اخرى. هايل. لي دو برودوي الاخرين اللي لازم يكونوا عندكم فريمون خصهم مني هادو باش تشوفوا مليح. هذا تاع الزجاج وهذا تاع البوا. لا مارك سوبرا. ها هو كيف سوبرا. هذا شوفوا كي ديروه بوليش كيما نقولوا له تاع المبل. كي تنقوا به المبل تاعكم، كي تمسحوا به المبل تاعكم، ريحته شويه ما نقولكمش مليحه، شويه قاصحه. دونك كي ديروه دو بريفيرونس تمسحوا به صباح، تحلوا كامل تواقي باش في الليل كي تروحي ترقدوا ولا خلاص تكون تنحات الريحه تاعو. مي سينون لو بو تاعكم يولي يبرق فريمون، يولي يبريي، المبل تاعكم يولي يبان جديد. هاد لا مارك سوبرا هايل. هذا تاع الزجاج، تاع لي فيتر اكسيتيرا، تاع المرايات. هذا تاني هايل. كي تنيطوايو به الاخر تاعكم لي ميوار تاعكم ولا الزجاج تاعكم ولا يولي يبري هكا يشعل يولي يبرق من بعيد. هذا البرودوي هايل ثاني. هذا تيوتيليزيوه باش تشلوا الارض تاعكم. اون فوا سيقتو ديروا ان بوشون ولا زوج في البيدون تاعكم وحاشاكم تنشفوا بها كامل الارض تاعكم. وتوتيليزيوها ثاني بور لا فايونس. سورتو لا فايونس تاع الكوزينه يرجعها لكم تشعل باسكو سي ان ديغريسون ثاني. ها الديغراس معناتها سورتو شتو لا فابور تاع الماكله وكاع. دي فوا لا فايونس تولي لكم لا فابور هذيك يزيد عليها الغبار تولي لكم وسخ. دونك هذا تشدوا هكا ليانا كيما نقولوا تاع الماء، تفرغوا فيها ان بوشون تاع هذا البرودوي وتجوزوا تمسحوا بها كامل لا فايونس تاعكم. هذا واسمو سيدهم سي جافيل موسون. تيزيوه فاش حبيتو سواء في الكوزينه لي سانيتير ولا للتسياق.
المهم هادو هما لي برودوي اللي حبيت نهضر لكم عليهم، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. الا عجبتكم الفيديو ما تنساونيش باللايك والبارطاج، بارطاجيو ماكسيموم مع احبابكم باش تزيد تكبر لاشين تاعي ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.